علي بي شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا أجل ولو حرضت أنا والعادون من أنامك أن نحصي مدى أنعامك. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني ومتعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وارني فيه ثاري ومربي وأقر بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين، السلام عليك يا وارث فاطمة الزهراء ابن إمام المتقين وابن قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم. وكيف لا تكون كذلك وأنت باب الهدى وإمام التقى والعروة الوثقى وأخيك وعلى الأمة من بنيك وعلى المستشهدين معك وعلى الملائكة الحافين بقبرك والشاهدين لزوارك بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة أسرجت والجمال وتهيأت لقتال صلواتك عليه وعلى ربه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا ويكشف السوء عنا